السلام عليكم يا معلم. عليكم السلام ورحمة الله، كيف الحال؟ ان شاء الله بخير، كيف الحمد لله. صحتك؟ الله يخليك. ازيك الحال؟ كيف الحمد لله، الله يخليك، الله يسلمك. تمام، الحمد لله، كيف حالك؟ ان شاء الله تمام. بس سامع لي صوت خفيف كده في العربية هنا. صوت وين؟ صوت وين؟ صوت شنو، كهرباء ولا شنو؟ ما اعرف، اظن تخيل لي شفت اللستك ده في حاجة، ما اعرف. صوت صوت خفيف يعني حاجة بتاع دقيقتين كده، لان انا مستعجل. هاي صوت سامع صوت في المكنه. اي. اه هو عربيتك دي ذاتها جنسها شنو هي؟ ما كوري. كوري؟ بالله كوري؟ لا جوا الكوري ده احنا اساسا بنطقطق لك هنا، نظبط لك تمام، عشان حنولف لك له حاجة تمام، شغل بتاع توليف. تولفوا شنو؟ يا حربي مفتاح 14 حربي. ايوه. يا مفتاح 14. امسك يا ايوه امسك كده. جيبي اصلا. ايوه امسك. ايوه يا حربي. ايوه. بالله عليك الناس بخافوا الله. شنو يا ابن العم؟ مالك في شنو؟ يا اخي انا قلت لك حاجة صوت صغير، تعمل لي الحاجات دي كلها؟ ما بيش، ما حديد كله بيش، ما شغالين لك، بنولف لك. تولف في شنو يا اخي؟ يا اخي بنولف لك، لقينا الكتاوت ده، قلنا لو الكتاوت ده استمر كده بالطريقة دي بالتبخ ده لقدام هتخش في مشكلة، ولفنا لك حاجة قوية وحاجه نظيفة يا اخي. بعدين عندك ده والله دي بالشيء الفلاني، لو تجي تشتريها من الازبيرات بالشيء الفلاني يا اخي. احنا مش بركة لو ولفنا لك من البيش ده. يا ابن العم طيب اجيك 200، اجيك 200. يا زول انت كان مستعجل عليك الله، صوت عربيتك دامش، انا شغال لك بمزاج عليك الله يا اخي. طيب اديني بس قول لي تاريخ محدد تجيك 200. خد لك يوم يومين كده وتعال لي. خير. هاي. خير ان شاء الله. اسمع. هاي. دي برضو ما نافعة. أها. حنولفها. هتولفها؟ والكرنكشفت. اها. الكرنكشفت ده داير له توليف. برضو. اسمعني. يا معلم السلام عليكم. عليكم السلام يا كيف استاذ. صحتك؟ كيف حالك؟ الله يخليك. يا تمام الحمد لله. شايف العربية ما في طلع ما تيستا ولا شنو؟ ما شاء الله والله. لا لا ما تيستا. ها؟ العربية جريناها بالونش وديناها الورشة المخرطه هناك عشان فيها حاجة في الشاسيه عايزين يولفوها. جروها؟ وده المخرطه؟ هذا ما كله شغل بتاع توليف، فجريناها بالونش عشان يولفوا للشاسيه. السلام عليكم يا معلم. يا استاذ شنو طولت كده؟ خير الله يخليك الحمد لله. راجلنك والله ما عندنا شغل غيرك. راجلنك بس. العربية ان شاء الله جاهزة عشان لا تمام والله. شنو لك عليك الله ما عروس؟ وهنا؟ شنو الوينه؟ عربيتي وين حقتي جبتها لك؟ ما عندي لا عربية، شنو الكلام؟ دي العربيتي اللي انا جبتها لك؟ ايوه لقينا الباطي ضعيف، ولفنا لك بحديد قوي، ولفنا لك شاسيه، ولفنا لك جربوكس تمام، ولفنا لك بوهيه تمام، ولفنا لك طبلون تمام والله، ومجاني الطبلون ده حقانا مجاني مولفه لك، ولفنا لك بوري، ولفنا لك كله تمام، تصادم شيالات ده كله ولفنا لك. هسه داير تقنعني انه دي العربية اللي انا جبتها لك؟ يا زول شنو داير تقنعني؟ انت ما داير تدفع ولا شنو؟ ما قلنا لك ده عربيتك جبت علينا الحديد بيش، ولفنا لك بحديد قوي، تموت تخليه عروس بس. انا اقول لك كلام، العربية دي انا خليتها لك. يا استاذ العربية دي انا خليتها لك، امشي ولف لك سيد يجي يسوقها.